أنا بدي كل شيء، أنا بدي القصر كله إلي. يلي شفتوه لهلأ نقطة ببحر الشر اللي بقلب أليس. وبدك ياني بالآخر لاقي حالي عم بخسر كل شيء وابقى مكتفة إيدي وساكتة؟ بكفي زاد من سيرة القصر الملعون هيدا. وعمر رح يلاقي الحب يلي بنسيه عشقه لياسمين. أنا حاسسها بتقرب مني. الحرام. ليه عم تتصل فيي فريد؟ شو بقى بدك مني؟ من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LDC.